يا الله يا الله يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. أمريكا تحترق وإيران تحتفل، سبحان الله. شوفوا اليوم طلعوا بالملايين، ملايين وعلي إيران مع الولي الفقيه، وأمريكا قتل واحتقالات صايرة دماية مثل ما نقول. وبعد بشرة ثانية، نتنياهو مطوقين الجماعة. تظاهرات لا تحكيها. تل أبيب انقلب السحر على الساحر. يا رب العالمين انصر الجمهورية الإسلامية الإيرانية، وانصر العراق، الأمن والأمان لبلدنا، هذا بلدنا العزيز اللي هسه يدعى عليه فاق الشيخ علي دعبول ومنتظر الزيدي، يريدون تظاهرات. ذول الخياس قاعدين بالخارج ويريدون تظاهرات. طلعوا يقول لهم للزواج، ذولا ما كنت شارنا الزواج طايحين الحظ، وطلعوا يقول لهم وطلعوا تظاهرات الادبسزيه. هذا منتظر الزيدي، هذا ابن الناصريه. زين، ولك انت سويتها للطشه مال هالحذاء مال، تعرف تنسجن لك يومين ثلاثة وتطلع مال بوش. انت بيك حظ، بيك حظ، تعال العراق، تعال اقعد هنا بالعراق، اقعد ويانا وشوف الضيم. اقعد تتحمل الكهرباء ماكو، وخدمات ماكو، وشغلات ماكو، حتى نقول انت عراقي صحيح. ويانا اقعد زين، لان احنا بلدنا عزيز ما نعوفه لو نعرف نحترق. يا سرسريه دعبول، انت باقي اخر قصة، ان شاء الله تموت على بيك. سيف النبيل انقل لنا احداث تل ابيب وامريكا. احمد البشير الراقوص ترقص صار لك يومين، ما ادري مسوي لك اغنية ما ادري شنو على تاج راسك وراس الخلفك. احمد الوشاح انت كل ساعة وزرقنا بمقطع صار له 16,000 سنة، من طيح الله حظكم وحظ غيرتكم. والله وبالله وتالله اللي ما عنده غيره على مذهبه وعلى ايران وعلى العراق يلبس له شيره ويقعد يم مرته. ادب سزيه، حاطين قوركم وقور ايران وتريدون تخربون هذا البلد العراق. والله انتم مخربين، ولكم هذا بلدنا، هذا عراقنا، ما ننطي لو نعرف. انا بالنسبة لي والله العلي العظيم لو اعرف اموت هس، وهذا بلدي ما انطي بيه ولو شعره واحدة. خلوا عندكم غيره يا غيره سزيه، يا ادب سزيه. تعالوا طلعوا تظاهرات.